خلافا للنرجسية اللغوية المسيطرة على أذهان كثيرين من متحدثي اللغة العربية، فإن الأخيرة لغة مثل أي لغة تتميز بعض الإيجابيات ويشوبها بعض العيوب. وتم طائفة من العيوب التي تعاني منها لغة القرآن، أولها وأظهرها الترهل اللفظي والجمود الصرفي وإهمال الأصوات وتشابه الحروف وتعقيد القواعد وسمة الإعراب وأسماء الضاد وكثرة المعاني لللفظ الواحد إلى غير ذلك من العيوب. وخلافا لرأي المتعصبين للغة العربية وما أكثرهم، فإن العربية هي أحدث اللغات السامية وليست أقدمها، فضلا عن أن تكون أقدم اللغات ثراء. وهو رأي غير علمي يستند إلى فكرة رجوع الأصل البشري إلى شخصين فقط. وظهر من يعد اللغة العربية السلف القديم للغات الهند-أوروبية، بل وأقدم اللغات البشرية إطراء، مثل الكاتب عبد الرحمن أحمد البوريني في كتابه اللغة العربية أصل اللغات كلها، والباحثة تحية عبد العزيز إسماعيل في كتابها اللغة العربية الفصحى كسلف للغات الهند-أوروبية وأصل الكلام، والطبيب المصري مصطفى محمود في كتابه عالم الأسرار، وهي مزاعم لا تنهض على أي دليل علمي ولا تتعدى حدود التعصب اللغوي الساذج. فالعربية لغة سامية تنتمي إلى عائلة اللغات الأفرو أسيوية، وهي بذلك لا علاقة لها على الإطلاق بعائلة اللغات الهند-أوروبية. وهناك باحثون آخرون حاولوا رد كثير من اللغات إلى العربية، أو على الأقل بعض ألفاظها، مثل علي فهمي خشيم في كتابه العربية اللاتينية، والذي عزى فيه تلة من الألفاظ اللاتينية للعربية، ومن قبله أحمد كمال باشا الذي قارب بين الألفاظ المصرية القديمة والعربية، رغم أن هاتين اللغتين سواء المصرية أو اللاتينية تنتميان إلى شجرتين لغويتين مختلفتين عن الدوحة السامية التي تنتمي لها العربية، وهو أمر يتحفظ فقهاء اللغة في قبوله. وتعيين أصل اللفظ لإلحاقه باللغة المأخوذ منها يحتاج إلى نظر لا يكفي فيه التشابه اللفظي، إذ كثيرا ما تتفق كلمتان من لغتين في لفظ واحد ومعنى واحد ولا تكون بينهما علاقة، وإنما يقع ذلك على سبيل التوارد بالاتفاق كما يقول جورجي زيدان. وتم مثال على هذا الأمر يسوقه فقيه اللغات السامية إسرائيل ويلفنسون، ويتمثل بكلمة شيش التي تعني ستة في العبرية والفارسية ولا تعدو أن تكون مصادفة. الاعتقاد بأن اللغة العربية مرادف للغة السامية إحدى أكثر الأكاذيب شيوعا في دوائر المثقفين العرب والمستعربين، فهناك طائفة غير قليلة من الكتاب والمفكرين الذين طغى حماسهم الديني على بحثهم اللساني، فزعموا أن العربية أقدم اللغات السامية، وأن الأخيرة مشتقة منها، أو أن الشعوب السامية من العرب، مثل علي فهمي خشيم الذي ذكر أن اللغة الأكادية ما هي إلا لهجة عربية، وأن الأكاديين عرب أصلا. والواقع أن علم الساميات وأبحاث فقهاء اللغة وعلماء الأطهار تشير إلى عكس ذلك، إذ تعد العربية من أحدث اللغات السامية، فهي الشقيقة الصغرى بين اللغات السامية، إذ يسبقها الآرامية السريانية ثم الكنعانية الحديثة والعبرية ثم اللغة البابلية الأشورية بحسب فقيه اللغات السامية إسرائيل ويلفنسون. وبلغ التعصب اللغوي أن جعل الأمم العروبية أكثر تحضرا من لغة الفرس، بحيث يعتبرون أن لغة الفرس كانت بحكم ظروفهم البدائية فقيرة في مجال الحياة المدنية الحضارية، وكان من الطبيعي أن يتأثر الغالب بلغة المغلوب، معتبرا أن الألفاظ الدخيلة على العربية من الفارسية ما هي إلا ألفاظ بابلية عروبية عادت للعربية مرة أخرى. خلو العرب القدماء من مظاهر الحضارة نجم عنه افتقار لغتهم لكثير من المفردات التي تعبر عن أفكار مجردة، وهو ما حتم على اللغة العربية استعارة كثير من الألفاظ من لغة الشعوب المتحضرة الأخرى كالسريان والروم والفرس، وهو ما يسمى بالاقتراض اللغوي. وتعج المعاجم العربية بعشرات المئات من الألفاظ المعربة عن أصل أعجمي، لا سيما في الفنون والعلوم والحرف التي لم يكن يعرفها العرب. ويذكر جورجي زيدان أن العرب اقتبسوا من لغة الفرس أكثر مما اقتبسوا من سواها، وأن الألفاظ الدخيلة في اللغة العربية أكثر ما تكون في أسماء العقاقير والأدوات أو المصنوعات والمعادن مما يحمل إلى بلاد العرب من بلاد الفرس أو الروم أو الهند أو غيرها، ولم يكن للعرب معرفة به قبل ذلك. نشأة العربية في بيئة بدوية فقيرة غير متحضرة حرمها من الكثير من المرونة والثراء اللغوي، وجعلها لا تعرف مقابلا موضوعيا لكثير من الألفاظ والمصطلحات المجردة في اللغات الأخرى، مثل لفظ أقنوم السرياني أو لفظ استراتيجية اليوناني الأصل. ويرى جورجي زيدان أن أكثر الاصطلاحات الدينية والأدبية في العربية منقولة عن العبرانية أو الحبشية، لأن اليهود والأحباش من أهل الكتاب. ويشير جاي دويتشر إلى أن بعض اللغات تعجز عن التعبير عن أفكار معقدة لفقدانها قواعد نحو منطقية بما فيه الكفاية. وكان الأديب الألماني يوهان غوتفرد هوردر يرى أن فكر الشعوب يتجلى في شكل لغتها أكثر منه في أي مكان آخر. كان الكاتب عباس العقاد من أشد المتعصبين للغة العربية،
وهو يعدها لغة شاعرة، وله كتاب بهذا الاسم في هذا المعنى. يقول فيه أن اللغة الشاعرة تصنع مادة الشعر وتماثله في قوامه وبنيانه، إذ كان قوامها الوزن والحركة، وليس لفن العروض ولا لفن الموسيقى، كله قوام غيرها. وهو هنا يردد رأي الجاحظ الذي ذهب إلى أن العربية تنفرد عن ما سواها بفن العروض. ومن علائم العصبية اللغوية كذلك التباهي ببعض الحروف التي يزعم قصرها على العربية، وتسمى العربية بلغة الضاد، أي حرف الضاد الذي يتفاخر العرب بأنه غير موجود في لغة من اللغات غير العربية. حتى نظم أحمد شوقي قائلا: إن الذي ملأ اللغات محاسنا جعل الجمال وسره في الضاد، بيد أن هذا الزعم يقتضي دراسة جميع لغات البشر التي تعد بحوالي 7000 تقريبا، دراسة صوتية مقارنة للتأكد من صحته. وربما تعود هذه الأسطورة إلى حديث منسوب إلى النبي محمد يقول فيه: أنا أفصح من نطق بالضاد بيد أني من قريش. وبحسب إبراهيم أنيس في كتابه الأصوات اللغوية كان النطق القديم بالضاد إحدى خصائص لهجة قريش. وربما تعود هذه الخرافة لأبي الطيب المتنبي الذي نظم يقول: وبهم فخر كل من نطق الضاد وعوذ الجاني وغوت الطريد. وتختلف كتب اللغويين القدماء في تحديد طريقة نطق هذا الحرف اختلافا كبيرا، حتى ليؤكد محمود عكاشة في دراسته أصوات اللغات أو أصوات اللغة دراسة في الأصوات ومخارجها وصفاتها وتماثلها وتخالفها بين القدماء والمحدثين، على أن الضاد التي نطق بها القدماء ليست هي الضاد التي ننطق بها اليوم، فالضاد الحديثة تطورت في النطق عن الضاد القديمة التي وصفت بها العربية بأنها لغة الضاد. وقد انقسم اللغويون القدماء بشأن نظرية اقتصار الضاد على العربية، فقد أيدتها طائفة مثل ابن دريد في جمهرة اللغة، والجوالقي في المعرب من الكلام الأعجمي، والفيروزاء أبادي في القاموس المحيط. وفي المقابل عارض اقتصار الضاد على العربية لغويون كبار مثل الخليل بن أحمد الذي كان يرى أن الضاء وليس الضاد هو الحرف الذي تتميز به العربية عن ما سواها، بحسب رواية ابن منظور في لسان العرب، وهو رأي الذي تبناه ابن فارس في كتابه الصحابي في فقه اللغة، وزاد عليه الحاء كما عارضها ابن جني في سر صناعة الإعراب، وعبد الملك الأصمعي بحسب رواية الجاحظ في البيان والتبيين. وفي الواقع الضاد والضاء والحاء ليست حكرا على العربية، فالضاد موجودة في اللغة الجعزية وهي اللغة الإثيوبية السامية القديمة، وكذلك في الأمازيغية والنيبالية، والضاء موجودة في اللغة الألبانية، والحاء موجودة في جميع اللغات السامية تقريبا. غير أنه من جهة أخرى تفتقد العربية كثيرا من الأصوات التي تتميز بها اللغات الأخرى أيضا، مثل حرف الفاء المثلثة أو ذيف أو ذاء الموجودة في كثير من شقيقاتها السامية مثل العبرية والجعزية. وهو في اللغات الهند أوروبية كالفارسية والكردية واللغات الرومانية والجرمانية، ولا ينطق في العربية. وكذلك حرف الجاف أو القاف أو الجي أو الجيم القاهرية وغيره الكثير من الحروف والأصوات التي لم تعرفها العربية، وهذا يعد فقرا فيها مقارنة بلغة سامية أخرى مثل الجعزية. هذه العيوب لا تعني أنها مقصورة على العربية دون غيرها، مع عصمة باقي اللغات منها، كما لا يقصد منها أن العربية لغة محنطة أو جامدة وفقيرة ومتخلفة، بل على العكس من ذلك، هي لغة عريقة وثرية ومرنة. ولكن مثل هذه العيوب وغيرها تجردها من التفوق المزعوم الذي أساء إليها به المتعصبون. اللغة العربية لا تعد أن تكون واحدة من نحو 7000 لغة يتحدثها البشر في الوقت الرهين، بحسب عالم اللغة إدوارد فاينغان في كتابه اللغة بنيتها واستخدامها، وهي إحدى لغات الأمم المتحدثة الستة، وخامس أكبر لغة في العالم من حيث عدد المتحدثين بها بعد الصينية والإسبانية والإنجليزية والهندية. إذن إلى هنا لم يبقى لي إلا أن أقول شكرا على حسن انتباهكم، وإلى اللقاء.